Voilà mes élèves, donc نكملوا. دابا غنشوفوا mesure de la tension électrique. كيفاش كنعبروا la tension électrique. Donc غنخدموا باش le voltmètre. Déjà شفنا la mesure de l'intensité de courant électrique I في الدرس اللي فات. قلنا أن la mesure de l'intensité électrique I كنعبروها بالأمبيرمتر. مي هنا باش نميزوريو لا طونسيون كنخدمو باش بالفولتمتر. اباراي سميتها الفولت متر. دونك ان فولتمتر كيعاوننا باش نميزوريو لا طونسيون الكتريك ياك او بورن دان ديبول. بيان سور شوف انا باش نخدمو بالفولتمتر قالك il faut toujours brancher un voltmètre en dérivation. dérivation العكس ديال l'ampermètre. امبيرمتر كيفاش كيكون هو كيكون اون سيري. هنا الفولتمتر كيكون اون باراليل. متفقين دائما الفولتمتر فاش كنبغيو نبرونشي خصو يكون باراليل. اتونسيون اون باراليل ولا تسميوها ديريفاسيون بحال دي ديبول كونسيديري et le courant doit rentrer par la borne وضروري الكورون الكتريك خصو يكون رونتري par la borne V مكتوبه V اللي هو البورن بوزيتيف. كورون دائما ديال الجينيراتور خصنا الا بغينا نبرونشيو الفولتمتر نبرونشيو اون ديريفاسيون ودائما البليس مع البليس معنيت البليس مع في البليس ديال الجينيراتور مع في اللي هو الفولتمتر بلاصه فين كندخلو سميتها في والموان ديال الجينيراتور مع الكوم. فوالا هنا كيتشابهوا مع الامبيرمتر الى عقلتو. الامبيرمتر بلاصه ديك في كتكون عندي ا والكوم دائما الكوم هو البول نيجاتيف كيبقى دائما هو الموان. متفقين دونك السامبول ديالو هو في بحال هكا. فوالا كيتركب قلنا كيفاش كيتركب اون ديريفاسيون. وهنا عطيتكم واحد جوج تصويرات باش تشوفوا لا ديفيرونس ما بين فولتمتر انالوجيك القديم اللي كنخدموا بالبرا وهذا الفولتمتر جديد اللي هو فيه بزاف ملتيمتر مودرن شي حاجه اللي جديده وهذاك اللي فيه البرا راه قديم ما بقاوش كيخدموا به بزاف. فوالا دونك اللي بغيتكم تشدوا في هذه البارتي هذه هي لا ميزور دو لا طونسيون الكتريك. باش اخويا نسولك باش كنعبروا لا طونسيون الكتريك اولدي كنعبروه بالفولتمتر. فوالا داكشي يا صحاب التحضيري. دونك فوالا نشوفوا كيفاش كنخدموا الفولتمتر ا ايغاي. هذاك الفولتمتر انالوجيك كيفاش كنقراوه راه ديجا شرحت لكم كيفاش كنخدموا بلامبيرمتر ا ايغاي. متفقين وبحال نفس الخدمه كنعبروا بها حتى هي في الفولتمتر. متفقين قال لك لا طونسيون ميزوري اي est donnée par la relation suivante بحالاش بحال اي لانتونسيتي دو كورون الكتريك بحالها. شنو تبدل حنا كنا عارفين ان اي ايغال سي ان سور ان زيرو دابا تبدلات ولات اي لا طونسيون ايغال سي ان سور ان زيرو. سي هو لو كاليبر اون فولت. الكاليبر هو داك العيار اللي كيكون في الفولتمتر. ان لو نومبر دو ديفياسيون انديكي بار لوغاي. ان زيرو لو نومبر دو ديفياسيون دو كادرون. وديجا راه وريتكم كيفاش كنخدموا هذا الشيء. يمكن لكم تشوفوا لي فيديو القدام ديال لو كورون الكتريك كونتيني كيفاش كنعبروا لانتونسيتي دو كورون الكتريك راه بحالها. وضروري ان شاء الله في هذا الدرس راه غندير لكم التمارين ودي زيكزيرسيس فين غتلقاوهم في لاشين يوتيوب جروب سكولير بورغون. متفقين راه غادي نبدا نحط ان شاء الله غنصيفط الاستاذ عبد المنعم اجانا غنصيفط ليه دي زيكزيرسيس وان شاء الله غيتلاحوا عندكم في لاشين وتدخلوا تفرجوا في دي زيكزيرسيس مع الكوريكسيون ديالهم. Donc voilà l'incertitude absolue sur la mesure de la tension I. Il y a delta I égale à C fois X sur 100. Donc c'est calibre utilisé. Calibre اللي كنكونوا خدامين به. قلنا X هو الكلاس de l'appareil كيتعطاك في لي دوني الكلاس وكديفيزي على 100. L'incertitude relative هي delta U على I اللي هي égale à C calibre fois X sur 100 fois U. و اي راك كتكون حسبتيها بالغولاسيون الاولانيه. فوالا دونك لانسيرتيتود رولاتيف دائما لانسيرتيتود رولاتيف سيكسبريم اون بورسونتاج. كتخدم عندي بالبورسونتاج داكشي اللي خرج لك اون بورسونتاج. فوالا وقال لك هنا كل ما كانت
كل ما كانت عندي et petite plus que la précision de la mesure est grande. كل ما كانت عندي l'incertitude relative، يعني شنو هي l'incertitude هي النسبة ديال الهامش ديال الخطأ. كل ما كانت عندي صغيرة كل ما لا mesure مالها est grande. كل لا mesure مالها راه مزيانة. فوالا. دونك غنشوفوا لا لوا دي طونسيون دون لي سيركوي إلكتريك. لي سيركوي عندي جوج، عندي اون سيري عندي اون باراليل. دونك غنشوفوا لي سيركوي اون سيري. Donc la tension entre deux points d'un circuit est égale à la somme des tensions entre tous les dipôles montés en série entre ces deux points. يلا فوالا باش تفهموها شوف معايا التصويره هذه. فوالا عندي واحد الجينيراتور راه هو هذاك الطونسيون ديالو يو جي، وعندي واحد طونسيون يو ا بي ما بين البوان ا والبوان بي، مركب فيها ال 1 واحد البولا ال 1 ولاصق فيها في واحد فولتمتر في واحد، والبوان بي و سي كما كتشوفوا بي و سي عندي طونسيون يو بي سي، لامب ال 2 وعندي الفولتمتر في 2. فوالا. دونك هادو كيفاش مركبين هادو مالهم اون سيري، حيت كاينه ا حداها بي حداها سي كيكونوا اون سيري بحال قلتي شادين بيدين بعضياتهم. دونك هنا لا لوا دا دي تي في تي دي طونسيون، لا لوا دا دي تي في تي دي طونسيون معنات اضافيه توترات دي طونسيون، عندي يو جي اللي كيعطي الضوء كيساوي اللي كياخدو داك الضوء. شكون اللي كيعطيهم الضوء؟ يو جي ايغالا كوا؟ ايغالا يو ا بي لا طونسيون او بورن دو ا اي بي بلس لا طونسيون او بورن دو بي يو سي. صافي ساهل. دونك يو جي ايغالا يو ا بي بلس يو بي سي. دونك فوالا غنشوفو لي سيركوي اون ديريفاسيون اللي هي اون باراليل. متفقين؟ قالك دو ديبول برونشي اون ديريفاسيون ولا اون باراليل سون سومي à la même tension. الا كانوا اون ديريفاسيون كياخدوا لا ميم طونسيون. دونك فوالا شوفوا معايا عندي يو ا جي وعندي طونسيون يو 1 وعندي طونسيون يو 2. فوالا يو 1 يو 2. هنا لا لوا باردون la loi d'unicité de tension UG égale à I1 plus I2. صافي. يمشي كنخدمو بهاد UG égale à I1 plus I2 إلا كانت عندي ديريفاسيون، إلا كان عندي لي سيركوي اون ديريفاسيون ولا كنقولو اون باراليل. متفقين؟ فوالا.